كل ما هتقرص على نفسك اكتر الدنيا هتقرص عليك اقل. الجملة دي انا سمعتها من يومين وحقيقي فرقت معايا جدا، لدرجة ان انا خليتها شعار لحياتي. فكروا كده في الجملة دي، اقفوا عندها شوية، استوعبوها وافهموها، وانا هقول لكم ليه نقف عند الجملة دي بالذات، وان حياتنا كلها بتتلخص في الجملة دي. فيديو جديد رجعت لكم اهو، ما اتأخرتش. بس الاول قبل ما نبدأ خلونا كلنا نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. خلينا متفقين كده ان الدنيا دار شقاء ودار عناء، وان الطبيعي في حياتنا ان احنا نقابل خوازيق ونقابل مصايب، بس اللي مش طبيعي انك تقابل خوازيق ومصايب فوق طاقتك، الا لو انت سايب نفسك من الاول، ما كنتش واخد بالك ولا عامل حسابك ان انت كده كده هتقابل مصايب، بس المصايب اللي هتقابلها دي هتبقى اكبر بكتير منك. سواء بقى المصايب دي هتبقى بغرض انك تتعلم او بغرض تكفير ذنوب، في الحالتين هي مصايب وكده كده هنقابلها. بس كل مصيبة ليها درجة، يعني درجات متفاوتة. فكل ما قرصت على نفسك بدري في كل حاجة، كل ما كانت درجة قرصة الدنيا عليك في المستقبل أخف شوية، لأن أنت قارص أصلا على نفسك، أنت واخد التعب ده من بدري، فخلاص القرصة دي مش هتأثر فيك، مش هتأثر معاك. فأنت في إيدك لما الدنيا تيجي تقرص عليك، هتقرص عليك بأي درجة؟ درجة تستحملها وتتكيف معاها، ولا درجة تهينك وتجيبك الأرض؟ خليني أديك أمثلة. كل ما هتقرص على نفسك أكتر في أكلك وفي الجيم وإنك تلعب رياضة وتنتظم على ده، كل ما هيبقى أحسن معاك لما تشيخ قدام. أول ما هتكبر ركبك هتشيلك، عضلاتك اللي انت قعدت سنين تبنيها هتشيلك، صحتك اللي انت قعدت سنين تحافظ عليها من الأكل المضر اللي كلنا بنحبه، صحتك هتشكرك قدام. وقت ما تيجي تشيخ مش هتشيخ بسرعة، هتعرف تستمتع بحياتك بصحتك. لو انت اتجوزت وبقى عندك عيال ومن ثم أحفاد، هتعرف تشوف أحفادك وهم بيكبروا، ودي حاجة في حد ذاتها ناس كتير قوي ما عاشتهاش، ما حسيتش اللذة دي. كل ما قرصت على نفسك وحرمت نفسك من كم المشتتات اللي حواليك، كم الحاجات الحلوة اللي احنا بنكافئ نفسنا بيها طول الوقت واتعودنا على وجودها، لدرجة ان احنا بقينا ناسين ان الحاجات دي مكافآت. السكرولينج على السوشيال ميديا ده في حد ذاته مكافأة احنا كنا بنعملها مع عيالنا، زي مثلا ان احنا نقول للطفل لو خلصت واجباتك هديك التليفون تلعب، هتنزل الشارع تلعب. ده كان مكافأة. مع كتر استخدامنا ليه ومع كتر ما احنا اتعودنا على وجوده وبقى في ايدينا طول الوقت، بقى متاح طول الوقت، بقى الموضوع it's easy، وده في حد ذاته المشكلة. فكل ما قللت المشتتات اللي حواليك، تليفون، خروج مع اصحابك، اكل unhealthy كتير قوي لدرجة ان جلدك بقى يشيخ من كتر الاكل اللي مش كويس، صدقني حياتك هتعرف تعيشها قدام صح، هتعرف تستحمل. حتى لو جاتلك اي مصيبة ولا على البال ولا على الخاطر، هنعرف ان احنا نواجه، هنقدر نقف، مش هنقع من اول لطشة، من اول ألم. عشان كده دايما بقول لكم وبقول للناس اللي عندي على المنصات التانية، اللي هو اكيد في منكم كتير هناك، كل ما هتبقى ملتزم اكتر، كل ما هتدخل الديسابلين جوه حياتك، كل ما ده هيخليك احسن، هيحميك من مصايب كتير. كل ما هتقرص على نفسك زي ما قلت من شوية، الدنيا هتقرص عليك اقل، مصايب الدنيا هتقرص عليك اقل. كل ما حسبت نفسك ما سبتهاش لهواك، اصلا مفيش احسن من الحاجة اللي بتجرنا هوانا ليها، مفيش احسن. فكرة انك تقف قدام هواك تحاول ان انت تهذبه، دي حاجة قوية جدا منك وتثبت قد ايه انت شخصية قوية. الله سبحانه وتعالى بيحب المؤمن القوي، ومش عايزين ننسى وسوسنا احنا لنفسنا اقوى بكتير من وسوسة الشيطان. يعني الشيطان بجلالة قدره هوانا بيغلبه، فتخيل لما تغلب حاجة اقوى من الشيطان، تخيل انت قد ايه قوي، قد ايه مفيش حاجة تقدر تأثر فيك. من الاخر كده هي سيركل انت ماشي فيها، بتلف فيها،
مكملة بعضها. فمهما اديت الحياة مجهود وطاقة وسعي، كل ده جميل، بس مهما عملت كده مش هتاخد من الحياة دي إلا اللي مكتوب لك، إلا اللي ربنا أذن بيه ليك. معنى كلامي هنا مش ان انت توقف سعي او ان انت خلاص ما هو اللي مكتوب لي هاخده فخلاص بقى، لا، السعي مهم، بس ان انا وانا بسعى ابقى واخده بالي ان انا بهذب نفسي، ان انا بقوم نفسي، لان مفيش حد فوقيا غير الله. واوقات كتير احنا بننسى ان ربنا فوقينا، فمحدش شايفنا بقى، فاللي هو يلا بقى نعمل اللي احنا عايزينه، مع ان ده غلط. كل ما فكرت نفسك، كل ما هذبت نفسك وقومتها وقومت هواك اللي هو اشد من الشيطان، كل ما ده هيبقى احسن ليك قدام. في حاجه كمان عايزه اقولها في التوبيك ده، ركزوا فيها قوي. احنا كبني ادمين يعني عندنا شراهه في كل حاجه، وخاصه في الحاجات اللي كل واحد بيحبها. يعني في ناس مثلا عندها شراهه في الاكل، بتحب الاكل جدا، من كتر ما هي بتحب الاكل بقى عندها شراهه، فبقت تاكل من غير حساب. فالنتيجه مش بس وزن من غير حساب، ومش بس شكل وحش وترهلات وحاجات كده، لا، كمان امراض، كمان صحه تعبانه، وش تعبان، مجهد، مكرمش. تخيل يبقى عندك حاجه 20 سنه شبه واحد عنده حاجه ب70 سنه. حاجه بجد صعبه جدا جدا. في ناس عندها شراهه في حاجه حلوه زي مثلا قرايه الكتب، فتقرا بتاع 5 كتب ورا بعض. وفي ناس عندها شراهه في حاجات بجد بشعه زي الكسل، شراهه تضييع الوقت، اللي هو بيضيع وقته وفجاه بيفوق في اواخر العمر وبيسال نفسه ايه ده، هو الوقت ده جه امتى، هو انا كبرت امتى، هو انا ازاي ما حققتش وما عملتش، طب ما فوقتش ليه من بدري. فانا بتمنى الفيديو ده يبقى فعلا الحاجه اللي تفوقك يا اللي بتتفرج. حاول بقى تطبق كل اللي انا قلته ده على كل حاجه في حياتك انا اكيد ما اعرفهاش. شوف انت ايه اللي ممكن يوديك ورا الشمس، حاول تتجنبه. ليه؟ عشان كل ما بدرت ان انت تتجنب الحاجه دي، كل ما اذاها عليك في المستقبل هيكون اخف. زي ما قلت، كل ما قرصت على نفسك اكتر، انت بايدك اللي تقرص على نفسك، كل ما الدنيا هتقرص عليك اقل في المستقبل. والمستقبل ده على فكره باي ذا واي ممكن يكون بكره، ممكن يكون الاسبوع الجاي. فوق، علشان انت ما تعرفش السجاده هتتسحب امتى من تحت رجليك. هي هتتسحب فجاه، امتى وازاي الله اعلم. طيب نقدر نعمل كده ازاي يا بيبو؟ تحط خطه، يبقى في بلان. اول ما يبقى في بلان، تعود نفسك انك تمشي عليها، حتى لو انت غلطت، حتى لو انت قصرت في الاول. هو ده الطبيعي انك بتقصر، لان انت انسان محدود، قوتك محدوده، عقلك محدود، كل حاجه محدوده في حياتك. بس انك ترجع تفوق نفسك بسرعه وتلتزم على طول، دي في ايدك. الالتزام هو سر الاجتهاد في كل شيء، وهو سر وصولك لاي حاجه بتسعى ليها. لو انت مسلم، اكتر حاجه ممكن تفيدك هي انك تلتزم بصلاتك، لان الصلاه في حد ذاتها هي اللي بتعلمنا الالتزام اصلا، هي اللي بتعلمنا مبدأ الالتزام. فونس التزمت بالصلاه، ساعتها هتقدر تلتزم باي خطه تحطها، ده لو انت مش من الاشخاص اللي بتلتزم. تاني حاجه، انك تسعى في اللي انت ملتزم بيه او اللي انت حطيته في الخطه. في ناس كتير بتيجي على اواخر السنه زي الوقت اللي احنا فيه بالظبط، تيجي تقولك ايه، خلاص هنبدأ سنة جديدة بقى، فهنحط خطة جديدة وننسى الخطة اللي احنا ما عملناش فيها حاجة دي، ويلا ايه وتتشجع. تيجي في أول السنة يبقى عندها باور، بعديها بأسبوعين بالظبط، والله أسبوعين أنا بشوف بعيني الكلام ده، تحس إن الباور بقى كده، من كده بقى كده. طب ليه؟ ايه اللي حصل؟ فكرة إنك تكون ملتزم هي ليه إن يبقى عندك نوع من المتابعة، مبدأ المتابعة. انت بتتابع، زي مثلا ما تيجي تتعلم لغة، لو انت حفظت لك كام جملة وتاني يوم جيت تحفظ كام جملة من غير ما تتابع على الجمل اللي انت حفظتها وتتابع نموك فين وصل، انت مش هتوصل اصلا. وحتى لو وصلت
هتوصل متأخر جدا جدا. يعني بدل مثلا ما تتعلم لغة في 6 شهور هتتعلمها في 1.5 سنة، وده بسبب انك مش بتتابع. تالت بوينت هتساعدك انك توصل لأهدافك: اليقين بالله. كل ما كنت متيقن ان اللي انت عايزه ده هتوصل له، كل ما كان الموضوع بقى اسهل، وتعرف انت ممكن تغلط في ايه وتتجنب ده، وحتى لو غلطت في حاجة تقدر تطلع منها بسهولة. اليقين هيخليك تتعامل كأنك واثق ان ده هيحصل. كتر ما انت متيقن، انت متأكد، حتى لو اللي حواليك كلهم هما مش شايفين بوادر الحلم اللي انت بتحلمه ده، مش شايفينه، بس من كتر ما انت متيقن، انت مش سامع لهم. انت متيقن ان انت هتوصل، فبتتعامل ان انت في طريقك. حد مثلا فقير، حد معدوم، هو مش عارف بكره هيلاقي قوت يومه منين، مش عارف بكره هياكل عياله منين، بس من كتر ما هو متيقن بالله ومتيقن ان ربنا مش هيخذله ابدا، تلاقيه قاعد هو مش شايل هم. راجل معدوم، عيالك هتاكلهم منين؟ ومع ذلك لو بصيت في وشه هتحس وشه هادي وصافي، مش شايل هم، مش تعبان، مش مهموم. ليه؟ لان هو رميها على الله، وعارف ومتيقن يقينا في الله انه لن يخذله، وما بيغزلوش باي ذا واي. 4، عشان تقدر توصل للخطة اللي انت كتبتها بإيدك، هما حاجتين في حاجة واحدة. أول حاجة انك ما تقارنش نفسك بحد، ما تقارنش خالص، ما تقارنش نفسك بأي مخلوق على السوشيال ميديا تحديدا. ما تقولش ده فلان وصل، طب هو بيعمل ايه، وتقعد تراقبه من بعيد والكلام ده. اصلا تعملش كده. قارن نفسك انت دلوقتي فين، الاسبوع الجاي بقيت فين. اوكي؟ تاني حاجة معاها، اصبر. الصبر جميل. انا من الاشخاص حامية حامية وسريعة، وبحب خطواتي تبقى اسرع مني، بس اتعلمت ان كل حاجة انا متيقنة بيها ربنا هيعملها لي بسعي مني، هتحصل امتى الله اعلم. كل ما اصبر اكتر، كل ما التهور عندي هيقل، كل ما تتقل على الرز يستوي. اتقل، اتقل، هتاخد حاجة نظيفة. اتقل على حلمك، اتقل على النتيجة. هتاخد نتيجة ايه؟ لوز اللوز. في نقطة صغيرة كده هختم بيها الفيديو، وبرضه ركزوا فيها عشان والله بتفرق، وانا عملتها السنة اللي فاتت. يعني انا السنة اللي فاتت 2024 كانت اول مرة اعمل اللي انا هقوله ده. تخيل، عيش جوه حلمك. يعني انا مثلا نفسي في عربيه بي ام دبليو، بجيب الشكل بالظبط اللي انا عايزاه، وافضل حاطه صورتها قدامي واشبع عيني بيها. مش بس اشبع عيني، انا دايما افكر نفسي ان في حاجه انا عايزه اوصل لها. اوعى يا هوايا، او اوعي يا نفسي تحيدي عنها. انت عندك هدف، وخاصه لو انت بجد عندك هدف عايز توصله، مش بتشو قدام الناس انك عندك هدف. وهنا ربنا هيختبرك اذا كنت فعلا صادق، ولا انت بتشو بس. ده انا عايزه اوصل لكذا، ده انا عندي هدف، ده انا مش عارف ايه. انا طول حياتي كان نفسي اكون مذيعه، ما عرفتش ادخل اعلام، عرفتش ادخل اعلام خالص. فدخلت كليه تجاره. كان شغلي وقتها في البيع والتسويق والكلام ده. كان شغلي، انا كنت بشتغل وانا في ثانويه عامه وانا في الجامعه، من صغري وانا بشتغل. فاللي حصل ان انا لقيت حد من اصدقائي اللي كانوا مقربين وقتها. واحد فيهم قال لي: هو انت ليه ما تشتغليش، انت نفسك تقدمي تطلعي في التلفزيون، وكان نفسك تبقي مذيعه وانت عندك المؤهلات دي. قلت له: مية مية، صح. قال لي: خلاص، الحلم لسه موجود، ليه ما تقدميش كونتنت على السوشيال ميديا؟ ودي كانت بدايتي بقى من 3 سنين. طب هقدم كونتنت على ايه؟ انا بطلع بتكلم في اي حاجه، يعني بعمل ليبسينج مش عارف ايه. قال لي: لا، انا عايزك تقدمي كونتنت بشكل فيه فاليو، يفيد الناس، يفيد البشريه، وقدمي في الحاجه اللي انت بتفهمي فيها. انت بتفهمي في ايه؟ قلت له: والله انا بفهم في التسويق، وانا اصلا اداره اعمال، ماركتنج، بزنس ادمنستريشن. ف فقال لي: واي نوت؟ يلا. قلت له: واي نوت؟ يلا. وفعلا عملت صفحه من الاول خالص، كان 0 فولور، وابتديت فيها وكملت
ووصلت لحد من اسبوع كان بيتعرض عليا وظايف تانية بعيدة خالص عن السوشيال ميديا او عن الماركتينج. حتى كنت بشتغل في شركة بدون ذكر اسمها، شركة من اكبر الشركات العقارية في مصر، ومع ذلك سبتها وقدمت استقالتي منها. ليه؟ علشان كانوا مشغليني في حتة انا شبعت فيها وشبعت منها وقدمت فيها بما فيه الكفاية، فاللي هو تو ماتش بقى. وكنت يعني انا سبت ترقيتي بشهر ومشيت وانا عارفة ان انا هترقى، قعدت فيها 3 سنين. شهر 4 اللي فات سبتها ومشيت علشان انا صادقة مع نفسي، علشان انا عندي حلم عايزة اوصله. الحلم ده في مجالي، في مجال الماركتينج، ديجيتال ماركتينج. كل ما كنت انت يلي بتشوفني، كل ما كنت صادق مع نفسك من جواك انك عايز توصل للحاجة دي، مهما اتعرض عليك فلوس من مكان تاني، مصادر تانية، ربنا هيصدقك، هيهيئ ظروفك تساعدك، هيهيئ الناس تساعدك، فهتوصل. حتى لو حسيت انك بتوصل ببطء، لان انا احساس ده جالي كتير، بس في الاخر هتوصل. ومفيش احلى من انت تتعلم في الرحله دي، مفيش احلى من انك تكون بتتعلم. انا خلصت. ما تنسوش تدعموني بلايك لو استفدتوا من الفيديو ده، وتعملوا لي سبسكرايب على الشانل علشان اكبر بيكو، وكمان تفعلوا زر الجرس علشان اي حاجه انزلها باذن الله الفتره الجايه، خاصه الفيديو اللي هينزل يوم 18 يجيلكوا على طول. اشوفكم على خير. باي باي.